رشا رشا مهد، رشا مهد، حول. السلامة، أهلا وسهلا. الله يسلمك يا أستاذ علاء، وأخيرا رجعت للعراق. أخيرا زارتنا البركة، تفضل استريح. حياك الله. زارتنا البركة. الله يسلمك يا ساديات. أنا بصراحة جاي من القاهرة وعندي طلب. مفهوم. ناجي شرف الدين. أستاذ علاء، أنت تعرف إذا إحنا بيدنا شيء ما نقصر. إن شاء الله بيدكم وما تقصرون. بس اللي بيك تعرف يا ساديات إن إحنا وقفنا معاكم لما كنتوا في المعارضة. كنتوا مشردين بين القاهرة والشام ولندن. صحيح. إحنا كنا مشردين بالعواصم وفضلكم ما ننسى. إذا ممكن تردوا لنا الخدمة هذه يعني غير قضية ناجي شرف الدين أكو شيء آخر؟ ناجي شرف الدين وحماية كاملة للصحافيين ومكتبنا إذا استقلينا عن الشباب الموجودين في الفندق في مكتب مستقل. أستاذ علاء، ناجي شرف الدين عند الأمريكان. أدري أن عند الأمريكان، والأمريكان أنتوا بإمكانكم تكلموهم وتتدخلون لإطلاق سراح ناجي. وأنا بصراحة جاتني معلومات عن تعذيبه. اطمئن اطمئن أستاذ علاء، ناجي بخير، وإحنا عندنا جماعتنا هناك يتابعون الوضع. بعدين بصراحة الأمريكان ممكن يطلقون سراح ناجي بس بشرط ما يرفع عليهم دعوة ولا يفضحهم مستقبلا. كويس. طيب التفاوض بيكون مع مين؟ يعني احنا مجرد وسيط في نقل رأيكم. احنا موافقين وما راح نقدم دعوة، وبنقفل الملف نهائيا في حال اطلاق سراح ناجي. بصراحة ساديات، حياة ناجي اهم عندنا من اي شيء ثاني. استاذ علاء، مع احترامي لكلامك، يفترض التعهد يكون من قبل ناجي شرف الدين تحديدا. لا، ناجي ابن السياسة وعارف الوضع كويس وعارف مصلحته وين. استاذ ناجي، يبدو العملية كبيرة. كلش كبيرة. انقتل 130 عراقي واثنين من الامريكان. أصلا العراقيين تفجيرات. خليك بغرفتك استاذ ناجي. Good to see you coming so quickly, Mr. Naji. What would be even greater is to get out of here. Or am I still in prison? Yes, you are still in prison. Then again, that all depends on your cooperation. I won't cooperate. You know that. It is possible to get what we want. We shall see.
هاي ناهد. شكرا. اللي بيني وبينك شخص شوية. طيب بالإذن رشا زي أختي، خليكي رشا. أني سماح ممرضة ناجي. فين نلاقيك؟ أرجوك اهدئي، إذا عرفوا أني جايتك فراح يعدموني. طبطب المنية عليه، هو كويس. كويس وما بيشي زين، بس أنا هنا ما راح أقدر أحكي ولا كلمة. أكو محل قريب مننا، أنا راح أمشي وأنتوا تعالوا ورايا، نقدر نحكي بيه براحتنا. أوكي؟ الله يساعدك يابا. هلا بنتي. تفضلي بابا. مرحبا، يا يعطيك هلا العافية. يا هلا يا هلا. احنا فين هون؟ هذا محل أبونا، لا تخافي. تفضلي. Salut Catherine. Alors? T'es en train de tout mélanger là. Le travail, les relations personnelles. Je ne vois pas ce que tu veux dire, Catherine. Tu vois pas ce que je veux dire? Les soldats américains n'ont pas remarqué une seule de nos caméras qui filment depuis le toit. On est des pros, on sait se camoufler. Mais comment tu fais découvrir cette planque à Racha et à Nahed? Et alors? La vérité est notre but à tous, non? La vérité, ouais. Mais ils vont pas nous donner l'exclusivité. Ah, le scoop. Il est où le scoop dans un massacre transmis en direct? De quoi tu parles? Ce sont nos collègues. Baden, l'exclusivité dans cette guerre, elle est toujours venue des Arabes. Catherine, dans la guerre, il n'y a pas de place pour l'égoïsme. Et tu le sais. Ils sont trop compliqués, les Arabes. Ouais, trop compliqué. Ne cherche pas à les comprendre. Je te conseille de rentrer avec moi à Paris. Tu veux rentrer à Paris, toi aussi? Oui. La guerre. J'ai eu ma dose. Je suis fatigué, je dois rentrer. المهم صحتي هسه صارت زينة والخطر تماما زال عنه. يعني ممكن يرجعوه للسجن؟ ما أعرف، بس الأطباء الأمريكان والعراقيين كل شيء يحبوه متعاطفين وياه، وراح يبقوه أطول فترة ممكنة بالمستشفى. تحبين تدزي له غير هذا الشيء؟ أكيد. طب تستنيني أروح أشتري له حاجات واجي؟ أنت قولي اشتردين وأني أتصرف. يعني كنت عايزة أجيب له لبس، أكل، حاجات كده يعني. ماكو داعي حبيبتي، إلا إذا ترضين تضريني. أني أقول نشتري له باقة ورد وباسمك. ممكن تديله دي؟ باقة ورد وعليها ريحتك كلش كافي. موعدنا الساعة 9 بنفس المكان هنا عقب باكر. طب أرجوك يا سمر خلي دول معاكي. لا أرجوش ناهد، خلي فلوسك بجيبك. عيب، احنا اخوان. شكرا. أهلا شريف. هلا استاذ علاء. قاعد ولا مشغول؟ لا يا حبيبي شو متفضل. كيف الحال؟ تمام يا سيدي. ما ادري ما شفت لي ناهد ورشا وين راحوا؟ ناهد ورشا صار عندهم اصحاب هون ببغداد، ممكن يكونوا عم يزورون. هذول ما يقعدون. كيف امورك؟ كتر خير الله، ماشي الحال. هلا درشان. مرحبا. كيفك؟ شلونك؟ استاذ علاء مدير الوكيل اللي بيشتغل فيها ناجي ورشا. اهلا وسهلا. درشان كامل. اهلا وسهلا، تفضل استريح. والله برافو عليها ناهد، خطفتك منه. هي طول عمرها تعرف تكتشف المواهب وفي اصعب الظروف. وينها ناهد؟ بدي ادور عليها. شو السالفه الكل يدور على ناهد؟ خير شرف فيك شيء؟ لا ابدا. اللي كيف القاهره؟ القاهره جميله، وحشتني. ناوي تعيش فيها انت؟ صراحه انا افكر انا ورشا بس نتجوز نروح نستقر هونيكي. كلكم تريدون تروحون وتعوفون وحدنا، دائما هيك يصير.
Hi. Hi. What's your unit? I'm not a soldier. I'm a prisoner. So tell me then, why are you in a military hospital? I'm a journalist from international news agency. I'm Christopher Herbert, a sergeant in the infantry. You're welcome. Can we have a talk? Yes, of course. So tell me, why are you here? Please. I don't know. All I know is that I was arrested by American soldiers while on a job. They tortured me. And now they are threatening me to cover up their crime. And you? Me? I'm just an idiot who believed a bag of lies. عيوني ما عايزين مشاكل. بابا هو من مسوي مشاكل؟ كل الناس تعرف انك تبيع سلاح. فرحت نفسك وفرحتنا وياك، الله لا يوفقك. ما اريد اشوفك هنا. يلا، وهذا المحل تنساه نهائيا. يلا يلا. ايش بيك؟ يلا روح. شياطين. Yes. I have a son called Babil. Do you miss him? Of course. I'd give everything. Just hear his voice. What about you? I'm single, but I miss my mom and girlfriend. لم يعلن أرقام نهائية للانفجار الذي حدث صباح اليوم في سوق شعبي، لكن قيادة القوات الأمريكية أعلنت عن موت جندي وجرح أكثر من 5 جروحا طفيفة حسب البيان الأمريكي. ناهد جلال، بغداد. شكرا ناهد جلال، مراسلتنا في بغداد. من ناحية أخرى أعلنت جماعة مسلحة عربية أنها دمرت آلية عسكرية لقوات التحالف وقتلت وجرحت جميع أفراد طاقمها. She's pretty. Excuse me, see you later. Okay, take care. See you later. Bye. يا هلا بيك. شنو طلبك؟ أريد 10 RPG و50 رشاش كلاشينكوف. اوكي، كلش حلو. باكر الساعة 5 أخابرك وأرد لك خبر. وين أشوفك؟ شنو وين يشوفني؟ هاي كلها إلي. هذا المكان أمين، أنت بنص بغداد. حبيبي ملك علاقة، هاي شغلة علي. هذا مكان متروك منسي. زين حبيبي؟ يلا تروح. ماشي. يلا الله وياك. هلا هلا وعيني هلا. ناجي مش هيوافق. لازم يوافقوا غصبا عنه. عشان كذي انت لازم تخبرينا وتكلمينا. انا مش عايزه احبطه ومش عايزه اقنعه بحاجه هو مش مقتنع بيها. ايه بس حياته مهمه بالنسبه لنا كلنا. معلش اسمحوا لي، هذا اشي المحطه بتقرره، مش ناهد ولا اي واحد فينا. بصيرش نقرر بدل عن ناجي. اي ما عليه، بس احنا لازم ننصح.
ما تخافش على ناجي، هاي مش أول مرة بينحط فيها بموقف خطير، هو ابن سياسة وبيقدر يطلع منها. ناجي بيحسبها صح، ما تخافش. انت ايش فيك معصبة ومتوترة؟ لأن ما عنديش استعداد يحملني المسؤولية بعد كده. نهدت انت ليش تفكرين في بكرة يعني؟ خلينا في اللي احنا فيه الحين، والمهم رجعتنا للقاهرة واحنا بخير. لو رجعت القاهرة وعلاقتي بنجي متدمرة كأن ما حصلش حاجة. معاها حق، الحب مقابل الحياة. ايش بصير لكم؟ ها؟ كأني بجد ما أعرفكم. عايز تعرف اللي حصل لنا؟ عايز تعرف؟ كل لحظة عشناها أو بنعيشها معرضين للموت يا إما للجنون. احنا هنطلع من هنا مرضى نفسيين. أنا حاسس زي ما تكونوا محملين مسؤولية وجودكم هنا. علاء، أرجوك حاول تفهمنا، احنا فقدنا التركيز. خلينا نحتفل بيك كأي حد بيحتفل بصديق جاي يزوره. ايش بيك؟ تريدين تتزوجين أنس؟ اتزوجها. شلون؟ ما أعرف، أنا اللي دا أسألك. ايه، أريد أتزوجها. هو لو يريدك كان معاه في بغداد بدون ما يودعك أو يقولك على عنوانه. صار لنا 4 سنين منتظرين يجي يخطبك. شو ما حكى؟ ماما، تريدين تفضحينا قدام الناس ويقولون بنت كاظم ذبت روحها على رجال ما يريدها؟ يوم أنا ما يهمني حكي أحد، أنا عاقل وطول عمري يريدني. سمعيني زين، البنية اللي تذب روحها على رجال ما يريدها عمرها ما راح تنسعد أو تتوفق. شيرين لا تقسين عليها، فوق كل هالضيم اللي احنا عايشين بيه تركيها بحالها. هاي بنيتي، بنية رقيقة. سروان، أختك صايرة مثل معلمات الابتدائية. مو زين لي هسه عندها عقل؟ هالدرجة حزين؟ تعرف سروان، صار حلم حياتي أن أسمع فرقة سيمفونية تعزف إحدى مقطوعاتك. خالو، تخيل أوركسترا كبيرة كبيرة حيل وانت تدعسك مقطوعة بغداد. عزف لي شو؟ عزف لي.
انتوا باي حق تدخلوا اوضنا وتفتشوها؟ احنا اسفين كلش مدام، يبدو اكو غلط بالموضوع. غلط ازاي؟ حاجات الاستاذ ناجي كلها فين؟ غرفة الأستاذ ناجي فارغة من زمان وبعد ما موجود. موجود ولا مش موجود دي حاجة ما تخصكش. احنا آسفين كلش مدام، احنا بدنا نحافظ على أغراض الأستاذ ناجي منها. بعدين إذا تردون الغرفة تبقى محجوزة باسم الأستاذ ناجي، ادفعوا له دفع على حساب. خلاص هدفع لك الفلوس وبعد نص ساعة كل حاجته ترجع زي ما كانت. تدللين مدام؟ هلا وين؟ ايش مالك؟ شوي شوي علي، ايش حكى يا حنين؟ معلش أنا آسفة. خلاص يا نهد، اهدي هدي نفسك. ناهد أعصابها تعبانة. ناهد لازم ترجع للقاهرة فورا، خلاص. أنا هيك رأيي. Did you realize you were going to face this hell? We think that only people around us die, and nothing will happen to us. They convinced us that this is for America, but we discovered that we are a bunch of mercenaries. My dream was to go to college. They recruited me with four of my friends when we were leaving a bar. They convinced us that there was no danger, that we'd be safe, that we'd save enough money for our education and a new start. But look at us. One of my friends got killed and the other suffers from hysteria, and I am an amputee. This is our house in North Carolina. My father is an alcoholic. He's in a rehab center now. You look sad. Sad because I believe their lies. We are only here for the oil which we could have bought with our money instead of our blood. For them, oil is worth more than land. Yeah. Unfortunately, we know that now. It's too late. Your presence here is the biggest scandal, Naji. A reporter imprisoned and tortured to death by a country which decorates its most important city by a statue for liberty? What a shame. Americans are not aware of many things. But they will be, sooner or later. شو بعدك سهرانة؟ شكلي تعبت كتير. الكوابيس هلكتني. حاسة حالي اني بموت، مش طايقة ابقى هون. أنا كمان حبيب سافر، بس ما فينا نسافر قبل ما نطمن على ناجي. لوين بدك ترجع؟ ما بعرف. عم فكر ارجع لبيروت بس خايف. آخر مرة كنت هونيك حسيت حالي غريب عنها. شو رأيك نعيش بباريس؟ أنا مش مهم المكان بالنسبة لي، مهم إني أكون معك. You know, Naji, I was so glad to have this interesting conversation with you. Does it bother you? Not at all. But it upsets your friends. Good night.
Good night. Chris! Bastard! Damn bastard! What you doing? Talking to a terrorist? Calm down, man. Leave me alone! You're crazy! Be cool. Leave me alone! Leave me alone! Leave me alone! What happened to him? Leave me alone! Leave me alone! You're crazy! Leave me alone! You're crazy! Leave me alone! Leave me alone! Leave me alone! You're crazy! هلا أنا هيك ضامن لك شغلة حلوة. هاي شنو؟ هاي من أخوك اللي يحبك كلش أحبك أنا. كيف صاير تحكي؟ شوف أبو القهوة بعد ما يخليني أفوت للقهوة، فاللي أريده منك شنو؟ أي واحد من جماعتي يجي يسأل علي شو تقول له؟ تقول له أنا بسينما النجوم. سينما النجوم؟ خرابة سينما النجوم. هسه خرابة قرابة هو مكاني مرتبة أني خوش، وأنا داريك بين فترة وفترة أعطيك هواي فلوس خوش. يلا ماشي ماشي. يلا حبيبي يلا في مان الله. الله وياك. حنين حنين. تعال. الله عليك خذي هذا المريض الغرفة 205. بشنو مشغولة؟ انت شو عليك خذيه. صار. صباح الخير. صباح النور. شلونك اليوم؟ منيح احسن. طمنيني. وتسلم عليك كل شوية، تقول لك علاء موجود ببغداد بده يتفاوض على مش شغلتك، بلكي تطلق صراحك، لا تقلق. يلا أنا أروح. أستاذ ناجي قوم روح الغرفة على ما ترتاح. مش عارفة أقول لك إيه. أنا متوقعة إن هو ممكن يطلع أي لحظة. كل ما أفتكر بعذب قد إيه قلبي بيتقطع. طيب عاوزة حاجة من مصر؟ بنتي انت ليه مش عايزة تفهميني؟ انت حامل دلوقتي، خليكي في القاهرة. ما ينفعش تيجي على هنا. أعمل إيه يعني؟ أشتغل في المنوعات؟ يا ستي اعتبري نفسك في أجازة طويلة، كفاية حروب بقى. مش قادرة يا ناهد، لو قعدت هنا وما رحتش بغداد هفجر نفسي في السفارة الأمريكية. أول ما الإجراءات تخلص أسبوع وهكون عندكم. أنا مش عارفة بس يمكن لما تيجي مش هتلاقيني. أول لما ناجي هيطلع من المستشفى هاخده ونسافر على أي حتة. ما فيهاش ولا حروب ولا أمريكان. يا ستي خلي بس ناجي يطلع بالسلامة وبهجوا في أي حتة أنتوا عايزينها. طمنيني بس عليه وطمنيني على نفسك. يلا حبيبتي باي باي. ست ناهد آسف على التأخير، جبت دواء للوالدة وجيتك. ولا يهمك. شنو ما تريدين تاكلين؟ لا لا مش نفسي. حبيبي، لم أصدق أنك ستقرأ كلماتي ذات يوم. أشعر بخواء كبير من دونك. أشعر كأنني سمكة نافنة على شاطئ مهجور. لا أستطيع الحياة بدونك. ثق دوما أنني شجرة معطوبة من دونك، وورودك التي أحضرتها ذبلت، لكنها تنتظرك كما أنتظرك، كقدر لا فكاك منه. أحبك
Ned. This is the third suicide attempt in a week. Could we just isolate him in a separate room? No, it's not possible. Some of our best soldiers are committing suicide. نحن عدنا لنبني عراقا جديدا، والعراق الجديد سيكون ديمقراطيا بمساعدة أصدقائنا الأمريكان. لقد ولت أيام الدكتاتورية وإلى الأبد، ونحن عازمون على أن نحقق الديمقراطية في بلدنا العزيز. شيرين، يعني تدرين عياد رجع اللي يحكي بالديمقراطية ومربي لحيته. ايه على الموضة. ايه بس متغير هواية. رح تشوفه؟ ليش؟ شيرين، عياد آخر واحد كنت متخيلة أن يجي ويا الأمريكان. شنو هالزمن هذا؟ وما أعرف شلون راح نقضي بقية عمرنا. مثل ما قضينا. كنت تتوقع يا استاذ اياد ان بغداد ممكن تسقط بالسهوله هذه؟ كانت عندنا معلومات مؤكدة اللي تقول انه الحرس الجمهوري ما راح يقاوم. بالحقيقة كانوا إن ناس داخل الجيش. انتم شلون تشوفون الوضع؟ احنا والله شايفين ان الحرب الحين بدت، لكن المستغرب منا يعني يطلع لك جورج بوش يأكد ويصرح ويقول ان الحرب انتهت. بالفعل الحرب انتهت بمجرد سقوط تمثال صدام حسين بساحة الفردوس، والباقي مجرد تفاصيل. تفضل. تفاصيل. يا استاذ اياد، موت الناس الابرياء مش ممكن يكون تفاصيل.